الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السامي البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العزيز الغفور الشكور العلي الكبير العزيز المقيم الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الواعظ الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكبير المتين الولي الأمين المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الصائر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع والغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. جزاك الله.